Moi j'aime bien, yeah, I see, yeah. شمت في ريحة بنينة. زعما مش عملوا الجماعة البارح؟ عندهم مدة ساكتين رايدين. ظهر فيهم نصب رئيس جديد. ينصبوا ولا يعزلوا، شمنا فيهم احنا. صح عليهم، شيخين زايدين فرحانين. يا اخي هما باش يفوتونا. يفوتونا بالثورة. واحنا احنا في الظلام. هيا نعمل تنقيسه بحذاهم. ليه؟ يحرقونا. إمالا خلينا نبربش ولا نلقاوش حاجة. مالا بربش وانت ساكت. البلاصة هذه شايحة وانت ديما تقول عليها مفاولة. ايه كان مش عاجبك برا. ما نحبش موت بلوك. ايه تو نبنوا لك قصر. قصر كيما العمارة ام 14 طاق تغزر لها. شبيح. حقنا هذيك باينة، يلزمنا نطلعوا لفوق. هما وين باش يطلعوا؟ يطلعوا لربي. واحنا وين باش نسكنوا؟ نسكنوا في ال 14e. هما وين باش يعيشوا؟ هذاك واجبنا في توفير الرعاية للأجانب، اللي يدفع يقعد واللي يحب يسافر يسافر، أما اللي يقول لا. لا. قلت لا. حكاية تهد علينا الدول يقصفونا. ما تخافش، عنا حق الرد. ايوه علاش ما نقسموش معاهم؟ عليه فكرونا هم ولا سألوا علينا؟ السياسة هذه باش تهزنا للهاوية. على خاطرك انقلابية وضد شرعية حكمنا. أنا مانيش انقلابية. أما juste حبيت ننبه سيادتك مش ما يخروش بيك. قاعدة ذهبية، اللي معانا معانا واللي ماهوش معانا معناتها ضدنا. هكاك ما نتفاهموش. أنا منسحبة. إذا حب ريح السد. سامحني يقرب. ما نحبش نقرب لك خاطر ريحة تعفونيتك تفحفح منا ولا الناس. وانت ريحتك قاصة الدوة. برافي. وانت ريحتك الغرام. انت ريحتك أغرم وأغرم من الخيال. محلاه طقس اليوم. بيت ونبتي يقتل. يشجع على برشا حاجات. هيا وقتاش نعملوها التنكيسة ونمدوا عروقنا؟ قول انت الفرخ 14 فرخ. إيه. ونشروهم بالشوية بالشوية. إيه. وكل واحد نسكنوه في طاق. وما تخافش يدوروا علينا؟ اللي يدور علينا ندوشوله، نحكوله، نفركوله، نقرشوه. لا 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 لا، الله ضغط ولا تتحرك. ما نفرك بروحك. اخزر لها الكاميرا بدات تميل وتغيب. سلطانة في قلب السماء. توا الكاميرا مكررة هي، شبيها ما تفرخش؟ كان تقعد عاقل. نقلعها ونجيبها لك. كي ما تحبش. وقتها تو وقت. لا ما نحبش. لا لا لا. وين؟ شنو اللي وينه؟ قلت لك وين؟ شنو اللي وينه؟ وين فردة السبع؟ اعطيني التفاحة نعطيك الفرد. أنا تفاح. اللي في صاحبك. ما عنديش ساعة. عندك، شفتها جبتها من الصاحب وقدمت منها. هذيك ماهيش تفاح. ما شنو؟ هذاك صباط. تتبهل عليا؟ تعرف تقولي صباطة؟ ما عادش عليك بكري، اعطيني فردة الصباط. ما عادش بكري سندريلا سيادتك توصل قبل نص الليل وتاخذني أمير وتخليني رئيسها. تعرف أنا مش ماني رئيسة. وقت اللي نلقى فردة الصباط الأخرى صفاء. خليني وحدي. خليني وحدي. كادو. نعرف ما تحبش الكادوات، اما حسبها مجانس. ما تعرفش اش عملت باش وصلت. حرب الناس الكل طامعة فيه، اما انا فكيت وجبت على خاطر. كل ليلة مع ليلة المنقالة نتمسمر هنا، نستنى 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 نستنى. تعبت وما تعبتش. شوف هربة مني، مش بيك نفرتك. عبدتك ولا عبدتك، قسمتك وفسختك، مسختك وقلعتك. حبيت نمشي ما نجمتش، رجعت توجتك شمس على ظل. كيف تبعد الظلمة تكبر، وكيف ترجع قدامي مش قدامي. قربي خليني نحس بحكايتك. حب نلمس وجهك، حب نسأل عينيك ونتفكر. احكي معايا حتى وشوش، ما تخلينيش يبلعني الشتاء وحدي. كل ليلة نزيد نحبك أكثر. عجبتك التصويرة؟ عجبتني. أما رد بالك تخرج من الكاميرا. الثقة باهية. الوضع تبدل تو، يلزمك تخاف على روحك. لا، ما تخافش، حسب حسابي نقيد. نجربوا ونشوفوا. انا جيت لهنا باش نجرب. وشنو هو المطلوب بالضبط؟ الاجتماع اليوم ماذا بيا نحضر معك. بصفتك شنو؟ لا، بصفتي. حبيبي، صديقي، رفيقي، عشيقي، اميري، بصفتك شنو؟ حبيبي، بصفتك شنو؟ انا هذه الكل. Oui، تشرب كيس؟ لا، بطلت، انا معك انت نشرب. شنو وليت تمن؟ هاي نمن عايشين، انا نمن به من صغري، مانيش عارف علاش، ولكن نمن بالقانون والديمقراطيه. عارف ما تاكلوش براني. انا عندي طموح، عندي موهبه، عندي تيكي تاكا، عندي فنيات فرديه من دون في عرق المدارس. انا مانيش محلي، نلعب معشق طراز عالمي، والحكم يجيب مضمون، والمنافس نغلبوه بالجرينتا. وعندي برنامج نحب ندور zéro هكا، نحبوا المشاريع، نكتسحوا الاسواق، الممنوع واللي ما هوش ممنوع، من هنا ومن غادي. وعندي برنامج خاص بالشبيبه هاي، ولا بيا نحرقوهم الشبيبه، نسفروهم الشبيبه، نحلوا لهم عينيهم على دنيا اخرى، نخليهم يتعلموا شويه العاب خطيره. هي المشكل يبدلوا شويه ال look الشبيبه، اولادنا هذوك كبدتنا نعملوهم. عندي برنامج خاص بالعداله، العدل اساس القصائد، نقصوا بالميزان عايش. وعندي برشا مواهب اخرى نجم نحكي لك عليهم، نجم. تو نكتشفوه من بعد. Bye حبيبي. وقتاش نجم لا؟ وقت اللي تراني. وقتاش نجم نلقاك؟ تروش. باهي، هذا شنو هو؟ جناح جناح، ما تخلينيش وحدي، جناح في بلادي جناح. هيا ان شاء الله تتفلح. انا بطبخ على راسك، مانيش ساكتة على حقي. لا، حقك حق يا بنتي، هات الفيديو خلينا نمشي. لا. عليه عليه، طفلة صغيرة باش تبدلي. مانيش صغيرة. لا، هي ماك صغيرة، أنا كبيرة. هات الفيديو خلينا ناكل. لا. يا بنتي عليه، الراجل ما خلى عمل معاك، ها، وكلك، شربك، خدمك، ها، تقدروا. نقدروا. ها. يكذب علي. قسم لسانك ما تقول هيك. باهي باهي، لا تصب له حاجة في كاس توقفه وتزيد تهز له فلوسه. انا من عليها. حب يقتلني. هكا سفاح هو يغتصب بعد يقتل. يا بنتي هذا الفيديو العلوم ما كانش راحوا. عندي سيارة. مانيش نهدد فيك، مانيش نهدد فيك، انا من داخل خايف عليك. سيرك معايا واحد شوكولاته. هاي عشبت، هاي هاي عشان النوس، هاي هاي، هات هات الفيديو عشبت. خلي السينما بيروح. طيب بالله تو تصور تطيح بالحق. هاي راسك تروح يتفلق وعظامك تفلق، بدال تروح تاخذ تاخذ، ها، وناس هتموت، هتحضب حضبت، ناس جايه تتفرج وتصور وتهبط، ها، وعناوين وجرايد: فتاة في مقتبل العمر تلقي بنفسها من الطابق العاشر بعد ان عقدت الخمر ومارست الرذيله مع مجموعه شباب من بلد شقيق. يا مالا الفيلم هذا كل عليه؟ على خاطر غش. C'était n'importe quoi. خدمتو كيف بابا دافي حنين، اللي نطلبه ناخده. نهار جابك قال لي اليوم عيد ميلادك، قلت له لا، مازال مش. قال لي نحب توا تاخذ خبزة الجاتو، شعل الشمع، تشق دبوسة، شق عيني، 3 يوم مسني من صدري. أوه، مسك مسك. عيني، وكمان قطع لي السورية. وانت على لبستها السورية؟ خليني ناخذ في بلاصتي. انا اختي ناخذ سورية جديدة. حيوان حيوان، معقول او انت هذا كل عاملته خاطر مسك من صدرك؟ لا. اه. هذا خاطر اختي مني اغلى منك. شنو هي، دبدوبك؟ لا، حاجة أكبر من هكا برشا. اه، دمية، عروسة. يا عاد. انت مالا فقصة فرحة صغيرة كنت تمشي تاخذ. قلت مانيش صغيرة، ها. لا، حلو، بالك اللي طب طور تنزي باهي تطلع السورية كما هي. قانون. قانون صحيح، ده مخزوق عمولك قراوك تحط بروحك. هاي مالا اعمل روحك. اي نرمي، اي نرمي، نرميها انا روحي. تعمل نرميها. نرمي، اه، هتمشي معايا وتلاقي فما قنطرة تعمل موتة 5 étoiles قوي. تخيلوني خايفة منكم. آه. انا وصيكم واحد واحد، انتوا وصيكم قتل واغتصاب. اه، قتل واغتصاب. هاي مالا. معاها. يا كلاب يا سقاط، انا ما قصكم واحد واحد. اش نعمل انا تو؟ إني أتساءل عن وجود القضية لا تستحق وجود محامي أصلا. القضية واضحة وضوح الشمس. طفلة يتم الاعتداء عليها ومفاحشتها دون رضاها. طفلة خاصة قصيرة شوية يتم الاعتداء عليها من طرف شخص استغل مكانته ووظيفته بعد أن فقد كل معاني الرجولة. لا أسمح لك بتشويه سمعة موكلي الذي هو رجل نزيه شريف عفيف نظيف. النظيف العفيف اللطيف الخفيف. هاي غني غني غني. على اسطوانة مشروحة. هذا تضليل وتمويه على الفعلة النكراء التي قامت بها هذه الطفلة. لا طفلة، خسرت عليه سيد الرئيس، قالها بعظمة لسانه طفلة. نعم، وأنا أين أقول طفلة بعد أن غررت بها للإيقاع للموكل الذي هو بريء منها براءة الذئب من دم موسى. عيسى ولا شيء. وكل القوانين الإلهية والوضعية تحت هذه الفعلة. أين أصبحنا يا سيادة الرئيس؟ أين أصبحنا يا سيادة الرئيس؟ أين أصبحنا؟ في قاعة المحكمة على ذات ونصف القاعة. أصبحنا في جزيرة الأقوى، جزيرة الخطيئة، حيث يتحول الجلاد إلى ضحية والضحية إلى جلاد. لا تنسى يا زميل أن أوراق القضية تحتوي على تضارب فيها، لذلك أطالب بتصويت أشد العقوبة عليها لكي تكون عبرة. إن هذا الشخص سيد الرئيس صاحب الصوت أقرع. أنا صوتي أجش يا زميل. أجش المطلق، يحاول تضليلنا بأمور جانبية، ما يحبش يمشي الأمور السلبي، ويتفشي ظاهرة الاغتصاب، اغتصاب القاصرات من طرف فئة معلومة. لا أسمح لك مرة ثانية بتشويه سمعة أناس عرفوا بحبهم للوطن وبذودهم عن الوطن وبإعلائهم راية الوطن وبإعلائهم ضرب الوطن. وأنت واحد منهم. وأنا أتصرف بذلك. تساوموا في الطفل بالفلوس وتهدوا فيها بالسحل يا سحلول. فلوس لا، ما صار، هذا ما صار، كان عندي دليل هذا. كيفاش ما صارش؟ تقرير الطب الشرعي يؤكد اعتداء جنسي. تقرير الطب الشرعي يا سيادة الرئيس يؤكد أن موكلي غير قادر، معناتها ما يقدرش. غير قادر نعرضوه على الفحص. لا الفحص ولا زهوان. إلى المسألة من زاوية أخرى. ألا يمكن أن تكون هي التي اغتصبت؟ استدرجت فأخرت فاغتصبت. دخلت عليه في مكتبه حين كان جليسا وحيدا فريدا شريدا كديدا، وبدأت تلعب وتتلاعب أمامه وترقص وتتراقص سيد الرئيس، وتظهر من مفاتنها من فوق إلى تحت ثم من تحت إلى فوق، زنديها فثديها فإلى غير ذلك أيضا. حينها موكلي لم يتمالك نفسه وينقض عليها انقضاض الذئب على الفريسة، وبدأ يصول ويزول في تضاريس جسدها من حلاوتها. بحق محلها يا سيد الرئيس، على عينيك سيد الرئيس. أنا كنت أنقل الواقع كما هي. قلت لكم مرة، قلت لكم تعانيوا من مشاكل نفسية، قولها بعظمة لسانك أنت ضد حرية المرأة. أيها الحسانة، أيها الزبالة، أيها العفن، أيها. التهدئة التهدئة يا زميل، التهدئة عسى أن تصيبك شرطة لا سمح الله. سيد الرئيس وهددني بالجدة، انا وقعت في حكاية شخصية سيد الرئيس، انتم ما تعرفوش معناتها جدة، معناتها فياجرا، معناتها حرام. حرام سيد الرئيس، حرام. مصطلحاته تدل على سيرته سيد الرئيس. هذا زميل سيد الرئيس، لحظة زميل، هذا زميل عرف باستهلاكه لحبوب الهلوسة، من المحارش، وهو سكير عربيد زير نساء زان والعياذ بالله سيد الرئيس. لذلك تراه يدافع عنها دفاعا شرسا. هذه الموكلة اللي ما وكلتها شيء من الحال، ولا أشك بأنه على علاقة مشبوهة بها. اي نعم اي نعم، موكلتي ما وكلتني حد شيء، اي نعم سكير وعربيد وزير نساء ولكن نصير لكل الفقراء والمهمشين حيثما وجدوا ستجدني مدافع شرس عنهم، شوكة في حلق كل متزلف مرتشي. انت يا سيد ماكش مثقل، انت قدرت لتنفيذ اجندات مشبوهة يا زبالة. قوالب جاهز سيد الرئيس، كلمات ممزوجة، ألفاظ مستهلكة سيد الرئيس. أظنني سأتوقف عن الكلام المباح في ظل ما كثر من النباح. النباح أول مرة يقول حاجة صحيحة سيد الرئيس، صدعني راسي بالنباح بتاعك. أدعو سيادتكم لتغيير الفضاء في الجلسة القادمة إن كان هناك جلسة قادمة. انت ولا سيادتك ال piscine المرة الجاية. سيد الرئيس، فعلا قررت الانسحاب من هذه المرافعة، ولكن قبل أن أنسحب سأتراجع خطوة إلى الوراء وأنحني إلى سيادتكم تقديرا وإجلالا واحتراما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا يحكي جديد. سيد الرئيس، بعد أن عالجتم شكحات هذا الكائن الغريب، أدعو سيادتكم لاتخاذ ما هو ملائم، يعني واضح أن الناس الكل وكلوها بما فيهم حتى أنا بالطبيعة لا، ولكن هذا الانسحاب سيد الرئيس هو دليل على الهزيمة، دليل على أنه موكلتي على حق سيد الرئيس، وأنا كل الثقة في عدالتكم ولكم سديد النظر، ولا يغرنك أنه موخر ينحني، أنا مانيش باش موخر ومانيش باش ننحني تقديرا وإجلالا وإكبارا لسيادتكم، والسلام عليكم ولكم سديد النظر. ولا بأس. ولا بأس. فيه حلوب واقرع وفيه شنو هي المشكلة؟ خلتني حماس قلت. اخذت حماسه. انت غدتك سحلوب واقرع. اي انت خلفت حماس مرة وما عرفتك معايا كلنا. اي انت غدتك سحلوب واقرع. اي نعم غدت. نزيد حاجة اخرى. شنو هي؟ ملابس. باهي باهي باهي. من فضلك يا عايشة. الصحافة اللي عايشه. الشعب كل سنة فيكم عاد نقول لهم الشعب عايش. كيف من عندك سكتهم العباد نقول لهم انتم ولا عايش. من وين سكتت تتكلم؟ باهي اوكي. تفضل. سطع نجمه فجأة بلاغة عظيمة كاريزما، رجل ولا كل الرجال، أخذنا في جولة معه في ربوع هذا الوطن العزيز أين نشتم رائحة الأرض، نتجول بين النخيل الشامخة، نقفز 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 بين الوديان، نلعب مع الأطفال في الأزقة والأنهج الضيقة للمدينة العتيقة. رجل ولد من رحم الشعب، خرج للتو من معركته الضارية كأسد يفعل، مبتسم منتصب شامخ كالعادة. أنا نقول معركتنا مازالت متواصلة. يعني يحبوا يصورونا الأمور على أنها وردية. العصافير تزق نخيل. حيوان وحياتنا غارقة بالزبلة. أي نعم زبلة. لذلك وبعد تفكير عميق قررنا نقص ولا ما نقصش. منع تعاطي وتلفظ وكتابة الحروف الآن تاء والباء والتاء والتاء زبلة. ثانيا الامور هذه تاع تجي تقول لك انا ومن كذا واذا بك ثالثا البرنامج يرتكز على شيء مهم جدا هو مسألة هيبونا يا اخي. ثالثا ورابعا نقطة هامة وهامة جدا انه يجي يقول لك في خضم احنا قاعدين معناتها نحاولوا باش سادسا نقطة هامة وهامة جدا البورصة الجميع مانيش عارف كيفاش ولكن البورصة الجميع. سابعا نقطة هامة أيضا وهامة جدا أنه الو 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 وعلاش يا اخي انا برنامجي واضح وصريح، يعني مثلا مثلا التركيز، يعني نستانسوا بالضوء وندخلوا هكا ونعملوا عايش حاولوا نتخيل ونسند وانا واعدكم بمزيد من الحريات مقابل مزيد من التضحيات. عجبتك الضيافة؟ لا ما قصرتوش. احنا ما ندخلوا كان المطبخ. وانا من ماما. انت راجل ذكي وعبقري وعندك طموح. اي ميرسي. وشكون هذا؟ وعلاش تسأل؟ لا نتعرفوا برا. هيا نبداو، ما عادش عندي برشا وقت. معناتها متفقين. نجربوا نشوفوا. انت مقصر. حتى انا جيت لهنا باش نجرب. القصة قصتها، يا تقص يا تتقص. كانه يهدد فيا. اللي يبدا حرب يعرف وقتاش يقصها. انا حاسس باش تقصوا لي لساني في الحرب هذه. يا تقص وتقص. رد بالك، مقصنا زمني كي يقطع يقص. قصان طهارة مطهرة سيادتك ولا نقصوا لك؟ الباقي قصدي بالقص عربي. نبداو نمضيو. انا ما عندي حتى خبرة في القصة. قلت لك تاخذ قصتك وتقص. على شرط تكون قصة مرمى معتمد. ما تخافش، احنا قصتنا spéciale. هيا نبداو. نبداو بالجناب. نبداو بالجناب، خفف وحط. نبداو بالجناب. هيا نبداو باليمين. لا نبداو باليسار. نبداو طولي عارض. هات نبداو باليمين حتى ناخذ. لا نبداو باليسار حتى نوصلوا لليمين. يا ولدي قصة اليمين راهي حتى قصة اليسار. شنو هي قصة اليمين؟ جات قصة حولة. قصة حولة شنو؟ نبداو نقصوا بالطول. نبداو بالطول. نبداو بالطول. مالهات نبداو من الراس واحنا قاصين. لا بالطول نبداو من اللوطه واحنا طالعين. لا نبداو من فوق حتى نوصلوا. لا نبداو من اللوطه واحنا طالعين. يا ولدي المشاكل كلها جيت من اللوطه. البنة كلها من اللوطه واحنا طالعين. يا ولدي من اللوطه بالعربي اسمه حشان والقص. هو فوق نجم طق تنجم تكشف ما تقص. قصوا عليا الهدرة. نبداو نقصوا من الصدر. نبداو من الصدر. نبداو من الصدر. نبداو من الصدر. راهم يخوفوني الجماعة اللي ديما شادين الصدر ولساناتهم طويلة. هذاك مقص لهم لساناتهم. وجماعه النهار كامل هم واقفين وقاصين كياس. هذاك مقص لهم ساقيهم. هو اللي ديما ما يكونش وقال شيء عندي مشروع وقص معايا. هذاك قص عليه البث. واللي بات البث الحلم في الملفات اللي يرجع الحقائق. هذاك قص عليه ال réseau. واللي ضربه ضربتين خارجين لينا قصة فضيحة في الجريدة. هذاك قص عليه الاحبار. شفت على قلت لك نبداو نقصوا من اليمين. نقصوا بالميزان. حد ما يفوت قصة الاخر. ما لا يعطينا حدود كل قصة. القصة الاولى تبدا من هنا توفى غادي. امان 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 امان، هذا خصوصي معاكم انا. يا ولدي هذيك قصة العمر وخوذها اعمل فيها اللي تحب. القصة الثانية لقشه مقصوصة حاضره. لا لا لا، انا قصدي من زنبرتها. من ساقيك على قد قصتك. لا لا، زنبرتها قصتها تعجبني. لا تاخذ زنبرتها بعد تولي طالب زنبرتها. لا لا اموري يا خويا زنبرتها. en plus قصة اللي قصيتها لك تلقى فيها اللي تشتهي. لا زنبرتها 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 زنبرتها. نحب نعرف انت شو عاجبك في زنبرتها. ناشفة شايحه ما فيها شيء. شايحه ما نعمرها نجيبهم يفرخوا يفحصوا لها الكوليسترول. لا قصيتش علينا تو. انت واحد من الناس برا انت زنبر. لا لاباس زنبر عليك بس. لا قصدي انا في قلب البحر باش نعمل بومبا. هذيك قصة ذهب نقب احسن تلقى في وسطها العجب. اي في قلب البحر ماشي نصيف en plus بارد. باردة تنبش متهالك سيدي قالوا باردة. نحب نعرف انت شو مخلقك. عباد خايبين القصاص وخوه. ما هو خلق قص راس. هذوك عباد ما يجيو كانوا القصار. كنا نرجعوا لتاريخ القصار والقصار. هاي نحكي لك على الصيد اللي جبت جلد وخدت القص وقعدت تقص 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 ومن نهار وهم عليه في يوم القص. كنا نعمل كيما السيد اللي قال لهم اي دور قصور. هاي السيد اللي عمل وهم يعملوا هكايا ويقصوا له نهار عيد صباح. ولا الاخر اللي قال لهم في الجبة غير الله قصور. الجبة تحت الجبة. توا هذوما فرادى، انا نحكي لك انا على جماعة لموا بعضهم وطاحوا يقصوا لقشه لقشه بارتيتا بارتيتا قصة قصة. قبل ما قالوا شليخ شليخ معناتها خلوني نقص معاهم يا اخي قصوا. فكرتني باللي قام الصباح وصل بنته هو يعمل هكا. قصوا عليا من السياسة. انا مانيش مقتنع بيه القسام نتاعكم جبت. شنو هي تو قصيناك على القياس فصل والبس. قاعدين تقصوا من غير ضمير. هذاك قصيناه من عروق. زايد الكل قص وارتاح. مالا متفاهمين. انا متفاهم. مبروك عليك. اما ردوا بالكم. قصان صنعة، قصان فن، قصان حكاية، قصان فكر، قصان وهم، قصان حرفة، قصان حلمة، قصان فكر، قصان موهبة، قصان حلمة، قصان صنعة، قصان فكر، قصان موهبة، قصان. أما ردوا بيتكم، حد ما يفوت قصة الآخر. واضح. واضح، هي تقول فيها واضح، قولها ممنوع. قصة هكاك. انت جاي نظام من غير القصد. انا عندي مشروع. أقول لك عندي مشروع. ما عنديش حتى فكرة. اه يا هذا قصدك، هذا قصدك. روح عليا، روح عليا. قص، اسكت، قص، قص الهواء، قص الحلمة، قص السكرة، قص الرحلة، قص الفكرة، قص الكلمة، اسكت اسكت، يزي قص. إفراط في الأحلام، انغماس في الآمال، تقميرات خاصة، سلاح مخزز الندب، ذاكرة مخرومة، قوة وأنا ضعيف. اسكت اسكت، يزي قص. قص، قص الماء، قص الضوء، قص النار، قص التراب، قص الهواء، قص الشر، قص سلاحك المصدق. قص. تحب مني من قبيلة وانت بجرتي، شكونك؟ ما عقلتنيش. ما حصليش الشرف. عندي مدة وانا نستنى فيك، شبيك ما تسألش عليا؟ نسيتني كيما نساوني الجماعة؟ نفض يديك. ماشي، نفضت يدي. من التاريخ اللي كتبته والمستقبل اللي ضيعته. اسمع، كانك ساحرة ولا عرافة ولا وجه حد غيري تحكي له خرافاتك. 2000 ولا 3000 سنة ما غبتش من المخ. حب ما يموتش، وانت كيف ما انت، نفس الهيئة ونفس التصويرة ونفس السلاح اللي تصدي. انسى، التاريخ ما يرجعش بالتوالي، اللي مات مات. اللي مات مات، واللي باع باع، واللي حرق حرق، واللي هرب هرب، واللي تشنق تشنق، واللي تخسى تخسى، واللي تصلب تصلب، واللي تحرق تحرق، واللي تذبح تذبح. ايه، انا شنو هو مسؤوليتي؟ شكون اللي خلانا نحلموا؟ شكون اللي طمعنا؟ شكون اللي كذب علينا؟ انا فارس ما نكذبش، وانت مسلطينك عليها. ابعدني ابعدني، نحب نموت وحدي. احنا ما نموتوش وانت ما تموتش، نتقابل في كل وقت. اجا نخرجك. ما نحبش نخرج. معايا ما تنجم تخرج. ما عنديش روح. نعطيك الروح. ما عنديش سلاح. نعطيك سلاح. ما عنديش حصان. نعطيك حصان. ما عنديش ساقين. نعطيك ساقين. ما عنديش عينين. نعطيك عينين. ما عنديش ايدين. نخلق لك ايدين. ما عنديش القوة. نعطيك القوة. ما عنديش قلب. أنا قلبك، أنا قلبك. حبك ترجع كيف ما كنت، واقف صامت ثابت وثير. اجا معايا. ما نحبش. معايا لا تنجم. ما نحبش، لا. قلت له قص. ما نحبش. معايا لا تنجم، قص. معايا لا تنجم. الأبحاث ما زالت جارية. كللت العملية بنجاح بعد هذه الهبة الشعبية واليقظة الدائمة. نمدكم بالتفاصيل في الإبان. يا أخي قولوا لي، ايش بيه العالم هبل؟ على شنو ينهشوا في بعضهم؟ الأعلام خايبة، ميكرويا في يدي، كاميراتي على ظهري، وباش نغوص في قلب الحدث. وقتاش تفهم اللي انت من غير تصويره شنو؟ انا روحك، وين ما تموت نحييك، وين ما تفنى حياتك نعطيك اخرى. سيدتي، نحب نرجع نكمل بيدي. نيتك مسكرة مش فيا كذبة. علاش رجعت تو؟ انا هرتني الماكينة والحبال. صرت تحبني؟ انت الاسطورة ما فهمتهاش. شقيت روما ولا نقص، ستالينغراد bien vu، رحلة ماجلان كريستوف كولوم، هم البشرية في كل حوبات الدنيا ما نسهكنيش، لا في سكري لا في صحبي. كنت ديما نحب. كالنجوم السابحة في الملكوت. ما ترانيش، أما أنا شايفتك وعارفة. خلتني وحدي في العركة. عركتنا واحدة، ناوي ترجع تحاربها؟ كي نلقى سلاحي. أنا سلاحك. نبلهم كبرنا، تعبنا، هرمنا. أيتها الأميرة العظيمة يا ملكة الجمال والقوة، اشملي برعايتك هذا الفارس المهزوم. لا رفيق سوى العشق، طريق دون بدء أو نهاية. عودي إلى كهوفك الدافئة واترك القلب الحزين. وما الذي يجعلك حيا بدوني؟ طيفك الغامر وضوء الطريق. كنت صامتا فجعلتك تحكي. والمشي. وين الصندوق؟ ما عندك ما تعمليه، صوص الخرب. يا حرقت خيوط الإسلام، تبعث الأسرار. ارجع ارجع من دون سيغرق جسدك في أعماق الأبدية وترفرفه بطريقة الضرر. لا تغادري رفقتي الحزينة، فكل شيء خراب. دولتينيا، عودي دولتينيا، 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 دولتينيا. يحبوا يقتلوني، يحبوا يقتلوني، يحبوا يقتلوني، يحبوا يقتلوني، يحبوا يقتلوني. وين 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 الحماية؟ رايحين ولا في الواجهة؟ وين؟ مواطن لاباس. لاباس؟ ليه لاباس؟ ليه لاباس؟ 47 رفض 200 مقدم. ما يحترم محترم 200 مقدمة يا زلمة. انا بلوتروت في كلام في كحله وما في كحله كده دبلوا عليه وبدا الضرب. طب تحكي لي على الفورمولا 1 كلام تطلع بعض وتجري فيه. لا مش فاهم 25% مش دايما. انا راكب 25 واحد في كهرباء واحدة، 25 في كهرباء واحدة. لا 25% 200 ثلاثة من قدام وصلوا لي الباربيكي. الباربيكي في راسي روح ما تجينيش انا يا باهي. 25 كرتوش. كرتون كرتون انت عدتني. مش هذه مش انا. انت شكون؟ هم. ولا اي عدتني. ماكش فاهمني. انا بتكلم فاهم بتكلم انت. يا جماعة بالرشاشات هذو عليك l'autoroute. أيوة. كان ما جاش راس صغيرة كي تخبي بالكرسي مشيت. فهمتك. باهي شكون؟ ما نعرفهمش. ويعرفوش ويعمل لي ما نعرفوش وكيف لا مش نعرفهم انا كان انت يا مواطن ما تعرفهمش. طب فهمت حاجة انت؟ لا، ما- راحت فوت لاباس. يا معاك يفل هاي برا هاي برا خرج مع واحد لازم برا تقال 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 هاي برا. محاولة اغتيال. باهي باهي تو تستانس يا مواطن. تو تعود. باش مش تستانس. بالمرض نتاعك. انا مريض؟ انا اللي مريض. اي انا مهبول. انا شنو الحكاية تحكي لي فيها انت؟ كراهب كنت بعضها كرتوش يفتح في الكياس وعلى سرير النوم دلعني. ها شنو سرير النوم دلعني؟ فرش التلفزيون ده؟ سيارة كي كلش انت. لا خاطر يضر فيك مع قلبي. ما حدث اي ما حدث شيء ما حدث شيء ما حدث شيء. عقلتك وسامحني يا استاذنا العظيم يا استاذنا الكبير سامحني سامحني ترى انتوا الحبيه انتوا شربوه قاعدوا. سامحني يا استاذ الليمونه برشا ضغط وبرشا ستريس ونهار قليل نهار قليل دوك لا ساعات هذاك اما تويك باش نسمع مليح ونعطيك وذني. غير انت اعطيني معلومات بكل دقه اللي لازم يعاونونا في القبض على الجولات. تفضل. يا جماعة عنده عليه في l'autoroute بالرشاشات حبوا يقتلوني. ايوه قد عددهم؟ ثلاثة في الكرهبه كحلة واحدة على الرزق. كان في سيارة سوداء واحدة على شمال. بالنسبة نتاع الموت. واعطيني ترجع معلومات عليهم، اوصافهم، اساميهم، عناوينهم، ارقام هواتفهم، وين يسكنوا، وين يمشيوا، وين يجيوا. مولاك مين؟ عيب عليك. عيب عليك يا استاذ. مولا اثنين، يعمل لي مولا اثنين ترجع ربك. تعرف يا استاذ يعني تخش اسمك المدير. انا كل الممثلين تخش. مولا اثنين. الممثلين ولا الممثلين ولا اثنين ولا سامحني. لا لا والله سامحني. لا انت سامحني. لا سامحني انت. سامحني يا لا عاد سامحني انت. لا لا سامحني. لا سامحني عاد. ما جاي تو يحاولوا يقتلوني نجيبهم لسيادتي. تقعد معاهم تاخذ تعطي وتعرف عليها في عقلك. هي. لا لا ما نقولش هكا، ما قلتلكش هكا يا استاذ. انا المرة الجاية ثم تعلم الخبر، ها، وتجي تبلغني المكان والزمان، عدد العناصر اللي بتشارك في العملية، نوعية الاسلحة اللي باش يتم استعمالها، والمخطط اللي راسمينه ومحضرينه، ونحن نقوم بالواجب على خاطر هذاك واجبنا يا استاذ. هي تو لا تو بديت نفهم اللي انت حل الباب. لا لا ما نحلش. لا حل الباب. انت تو نعلم اللي انت تحت حمايتي الشخصية. يا ما تعرفش روحك. انا ما سامحش روحي لو كانت تصير لك حاجة يا استاذ. عندكم سيله. شي والله كانوا عندنا كعبات عليها وقال. هذاك على جيب سي هكا جديد. حل الباب. ما نحلش الباب. حل الباب. ما نحلش الباب. حل. ما نحلش الباب. حل الباب. ما نحلش الباب. حل الباب. حل الباب. تسمح لي يا طارق؟ قالوا نحل الباب. نحل الباب. انا يا استاذ ما نحل الباب الا ما نقفل المحضر. معناتها لازمني نقفل قبل ما نحل. مش نحل قبل ما نقفل. انا يلزمني ولا اذا كانت تحب تحل قبل ما تقفل هذيك حاجة اخرى. انت شنو رايك الحلال قبل ولا الحلال قبل؟ والله يا استاذ اعطيني نوعية الاسلحة اللي تم استعمالها في العملية هذه وانا كنت قاعد. لا. لا محمد لا كلاش ما عرفتهاش. ضبابية الى حد ما. كلاش كي يقولوا احنا نوعية تاع موسيقى كلاش. كنت عارف واحد يغني يخلي كلاشين. يقوم الاخر يكلاشين. يا راجل يا استاذ كلاشيت المرة غادي تزيد كاميرا واحدة. تجي لسيادتك تعاوني كلاشيهم مع بعض. انا ما عنديش فكرة كبيرة. لا حل الباب. حاول حاجة من وحي اللحظة. هي حل الباب. حل الباب مثلا. حل الباب. حل الباب. حل الباب. حل الباب. سقف الشباب. اطفال الارهاب. من هناك خذها عليك مش مقاتل. نمشي التعزيز ونجي التعزيز لازم مش هذا مش واحد. جريمة بشعة يتعرض لها مسؤول سامي. سبق صحفي المعلومات الحصرية. السر وراء نجاحه هو ذلك الرأس الصغير. لو لم يكن رأسه صغيرا لكان في عدة أموات وكنا فزنا بضحية أخرى من ضحايا الرأي والكلمة الحرة. إذا أردت نجاحا فاعمل أن يكون رأسك صغير. محاولة اغتيال فاشلة. أنا صح صدق. أنا مواطن كيفي كيفكم، أنا منكم وإليكم. المهم تكونوا يد واحدة ضد هالآفة، المهم نتحدوا مع بعضنا ولن يقدروا علينا أبدا أبدا أبدا. مبتسم كالعادة، شموخ العظمة يا جمال ما يهزك ريحة. مش انت بتاع نعود بعد هذه الأغنية الوطنية. هو على أمي على الوطنية. تصوير لي عاد، تصوير لي عاد، تصوير. صور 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 صور. خايفة، خايف خايف. ما انا متاكدة ان انت خايف، خايف مرعوب. انا قلبي معاك، مستهتفينك على خاطرك رجل اسلام وتنوير. ايه الافلام هذه ما تجدش عليه على عملتوا فيه هكا. فرصة جاتك لدي، انت توا مناضل، تصورك معاك نتلفس والجرايد والابتسامة الخفيفة. لا الالعاب هذه ما كنتش غالي حسابها. اقعد العب مع الحفتريش. انا قاعد لو في حلول كلها ولا تسحب حق. كي تخلط روحك معاهم ما هم يتقلبوا عليك، وانت كل نهار تحل في القضايا الفارغة والبيبان والمشاكل اللي ما عندها حتى معنى. ما عندها حتى معنى، كل مرة يصب عليه واحد حد شيء يحط فيه يحكي بس العمال، دز عليه كبير حل باب حل باب. حل باب، قل حل باب. حل باب. ما عندكش الحق ترى الخدمة، احنا يتم تنفع صوفيا. معليش انت جاي قلنا نحسن الخدم. هذا ضد حقوقنا وضد كرامتنا، واحنا ماناش باش نسكتوا، ونعلمك يا سيد اللي احنا ورانا المناضلات. خليني هنا ايش ما تخلينيش عاد لا عاد هو يدخل عليه عاد خد زوجة مسكين يتيمة يبكون زيدون ترعون زكلون انقذوني انقذوني انقذوني. احنا ما نقبلوا كيف المناظرة. نحضر فيها المناظرة. اي تفضل احضر في المناظرة. خدام الخشب هذا يحضر المناظرة يا حمد. شكون هذا راه مساحة؟ شي يعرف في حياته؟ بكعني. بطل شي يخدم. ملك الحياة. شكون هذا راه مساحة؟ شنو الاختصاص؟ عنده شهادة علم. غير مطلوب. غير مطلوب. تصوير. تصويرتك. واحنا قداش طالبين؟ واحد. واحد من علاش المشاكل؟ تفضل مرحبا بك. تفضل. تفضل. خليني هكاكا ويطلع الفوق هاج عليه خاطر قال شنو فما محسوبيه، فما العاب تحت الطاولة ما فماش شفافية. عداواتك بدات تكثر، بدات تخرج من الكعبة. ما عندي ما خف الخطبة. وين مشيت مع البر موحد؟ نقص من الاسئلة التافهة. يا خويا انا تافهة وعزمتي تافهة، قول لي ماشي. يلزمني نلحقها قبل ما تعملها. شكون؟ حوض. واش ندخل حوض في الحكاية؟ تنقص واسمك روحك. هاني كابس روحي لين باش نطرشق. ما تخافش وشد سلاحك، تريك على العركه الحرة. يا احنا يهوم اليوم. شكون هم؟ نبلاو الدنيا بالشر، خربوا المدينة، عفنوا الماء وقتلوا الورد. ايوه هي وين؟ شكون؟ يا حوا اللي تحكي عليها. حوا محبوسة، حوا مخلوقه يلزمني نفك. انا تعبت ما عادش نجم. قاعد تشوف السحاب المغبره قدامنا. قاعد نشوف شجر الباب ونعمت الريح الموحش. هذوكم عساكرهم وحوافر خيلهم وسلاحهم اللي يصلصي. قاعد تسمع؟ يا ولدي على حسابك يفرقونا من بعضنا. 300 جندي من المريمه شاقين البرور باش يحاربونا. وعليه يحاربوا فينا؟ على خاطرنا الحق، على خاطرنا الانسانية. وانا ما نحبش نموت. ما تخافش ما تخافش، وريني ايش تنجم تعمل. نعمل انا تحب نزلت الارض وحدي، نحب نزهر. مريوس مقطوعة، شو ذنب جند عيدة رجل واحد ضد الظلم. ديما مانيش قاعد نرى فيهم. بدي مليح ورا الناعوره. ناعوره؟ يا ولدي مو قالها هذيك قالوا ناعوره، مو قالها يا معلم قالوا ناعوره. ارجع ارجع، شد الحلقة يا رب. مانيش جندي. ارجع. مانيش جندي. مانيش جندي. مانيش جندي. يا ولدي مانيش جندي. وين عديتوا الوقت هذا الكل؟ وصلت للمنقالة تهنيت عليه وتعديت نعمل في جولة. مش قلت لك ما تخرجش وحدك؟ علاه؟ صغير ونربح في صبعي. الدنيا فايرة برا. وانا زدت لهبتها. شنو اللي لهبته؟ رميت وضغط عليه. وين كنت؟ كنت غادي نتفرج عليهم من البلكون، ياكلوا في بعضهم، يلبسوا في بعضهم، يتسلموا ويتدغدغوا. وانت شو مدخلك؟ قلقت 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 تحرق الرميد. ضغط عليه الهب ولا نار مع نار ما عادش. وين كنت يا صفا؟ الزاوية حرقتها بيديها. ما تفهمناش في هذا. عجبتني اللعبة، كملت دخلت في وسطها، جبت الحجر. وجبوا الكريم وسهل وبداوا يعيطوا ويصيحوا ويغنيوا ويغنيوا ويصيحوا. هم مش فاهمين من نومها حتى شيء. كبر ولدي ولا شجاع، ما يخافش ما يرهبش يا بابا. تعرف توا يلوثوا على شكون عمل العملة. يا ما شكون عمل العملة؟ أنا ما نعرفش. زعما شكون عملها؟ أنا خاطيني. ما تطلع كان انت اللي عملتها العملة. أنا صحيح. على خاطر قطعة من المال تخلقت مني. اسمع اسمع، فيها يمحوا يهربوا يمشوا في بعضهم. ما عادش نحبك تخرج وحدك. عليه تخاف عليا؟ المرة اللي لازمتك الحماس، المرة الجاية علقوك من شفارك. ما تخافش ما يرانيش. انا نراك. عليه انت متعلق من شفاري؟ لازم نقص لك القص الزوابة. عندي عملت. ما نحبكش تتهور. نتعلم. انا نعلم. نتعلم وحدي، نتعلم وحدي. نكرهك نكرهك ونحب نضربك. نكرهك انا نحب نضربك، انا نضربك نضربك. نكرهك ونحبك، انا نحبك ونكرهك ونحب نضربك. راني نحب نضربك، راني نحب نضربك. قوم. قلت لك قوم. خليني. قوم حاجتي بيك. نحب نرتاح. ماني قلت لك قوم حاجتي بيك. خليني نرتاح. قوم حاجتي بيك. خليني قوم. مازال حاجتي بيك. قوم قوم عندنا نعملو. قوم حاجتي بيك حاجتي بيك حاجتي بيك. اركض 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 اقصى ما استطعت، فانت راعي البريه. كان لابد للشخص ان يلهث، هذا اجمل ما يمكن فعله. اين في دور التلال المشرقه وعانت بخطاك الريح وصرف العواصف، فما من ذهب يكفي لشراء الحريه، ما من ذهب يكفي. كل يوم تستيقظون على خبر موت آخر، وها أنا ذا أتنبأ باللعنة حين تضطرب نيران الغضب وتنتشر الأهوال والفظاعة. أما روحي فسترفرف فوقكم طلبة الثأر، ستطلقون كلابكم تعوي في الفراغ، وتفوح روائح الأفعال الشنيعة، وتخرس الأفواه طالبة من لساني أن ينطق والصوت أن يعلو الأرض. سترتج الأكوان الساكنة وينهمل السيل الماحق. أنا بينكم أنكر الإثم وأزدري الخطايا، محارب يرث دما مقدسا ويجعل لكل جرح لسان يثير أحجار المعابد. إنكم لا تعرفون ما تفعلون. عالم تبني الأشباح والأموات، عالم ترسم المقابر، ويا لهذا الكون الحزين، خالق الأرواح وقاتل الحب. لسوف أنال من المجد يوم الهزيمة، ولن يرينا الليل ولا عيني وعظامي لن تطلب الراحة. السلام العادل مغطى السحر، والخديعة ترتدي زي الطهارة، ليأتي سيزيف بثقل صخرته الرهيبة ويحطم أجساد الملاعين المخدوعين، وتحرقهم نيران بروميثيوس وصوارقهم طهارة خطيرة. عندها سيرى العالم نفسه ويرتاح أخيرا تحت السماء ذات النجوم، وتتردد كلمات الصدى كهمهمات أرواح منسية وأشباح توقظ ليلة غالبة. الآن علي أن أترك كل التردد خلفي، وجسدي يغرق نحو أعماق الأبدية، وأغادر رفقتها الحزينة. دولتشينيا! بيان بيان للرأي العام. ادخل في الموضوع. بعد ما استفحلتينا على الموضوع، وبعد ما فزت عقول الشبيبه، وبعد ما تمس الامن العام، من بعض، قررنا نحن تنفيذ الحكم المقدس في. منع الشياطين والسحرة بلا رأفة ولا شفقة. اليوم نكشفوا الأسطورة المفبركة والمزيفة، مهما تعلموا يبقاو ديما مستحقين الخرافة، مهما احتلوا السماوات وركبوا الطيارات يبقاو ديما تحت رحمة ساحر ولا منقذ ولا روح تمنحهم من الخوف. المنطق والتنجيم والفلسفة مرفوض، مدخل الشر ما ينجم يكون كان شر. هذا كتاب حوار في الجحيم، انذار بالإبادة. تاريخ مليان بالكذب والتزوير، أفكار للخراب تلامس وكذب وشعوذة. نبداو الحلقة يا مولانا. ما عادش تقول لي مولانا. ما لا، اش تحب نقول لك يا مولانا؟ ما تقول لي حتى شيء. احنا في مهمة مقدسة، المستقبل مسؤوليتنا احنا. ياسر تنقروا حروف مكتوبة مرصفة، اسخط قد قاعد يفهموا فيها. هذاك علاش لازمنا ديما نكونوا فايقين فاهمين ايش يحبوا يعملوا في الناس. هذوما شواطن يلزمنا نحاربوهم وين ما كانوا، لا شفقة ولا رهبة، وما عادش تقول لي مولانا. انا معاك لاخر الدنيا. نبداو. نبداو. نهاية العالم في عصرنا. غيبيات. مجيء الدجال وسحر الشيطان. سحر. ليلة الكريستال وحرب المجوس. شعوذة. رموز ومخطوطات. زنقة. فالوف الآن. أحرق. مش مفهوم. قوس الجنس الجماعي. الجنون والحكمة. كواكب. إيزيس. إيزيس ومفتاح الحياة. بالكفي بحثا عن الرب. وهما التو ما لقاوها. هذا. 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 صور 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 تصوير، انا documentaire، انا فرجه، مانيش متحرك من هناك. ما تقول لي ما نهزل. امشي وانت ساكت. كان عملت غلطه قل. فما حاجة حس خطوات. حس خطوات والكلاب اللي كان. فرحانين بيك. كلاب فرحانين بيا؟ تربية ايدك. يعيش بنتي. مانيش بنتي. باهي فهمني شنو قاعد يصير، ماني فاهم. بعضهم فوق بعضهم ثلاثة محروقين. انا معاك. هي هو يقرا التعاطف. oui. آية ريتو هذا انا حاسس وجابها لروحه. هاي نخرجوا هو ونحطوا صحيب الحجارة. هذاك قبر عنده 3000 سنة، فيه قائد عظيم شق العالم على فيه. مش على حصان؟ وقتها ما فماش حصان. ايه خير تو ربي كان حصننا. أما حصان قالوا شرب السم مات. سامحنا يا قائد رب الجماعة، الخيانة رابعين في الحليب أصلا. يا خويا نعتذر بالنيابة. ريتها التفصيلة هذه الكل. أيوه. هذا معايا كل عقادة. أنا هذا جو تعرف أنا ملي أنا صغير كنت نهرب نطلع قائد كبير. هذاك علاش كي تموت باش ندفنك هوني. ما أنا قلت لهم ملوكين. بحثا كان ما كانش هو راهم سام شاو سيسي. وأنا نقول نعرفوا يا طهورة يا طهورة يا خويا. نعم بصراحة مرة واحدة وحشنا فيها. نعم. بل قلت لي الملوكين. بحثا الأمراء والسلاطين وزرب روحك على خاطر الراجل هذا عمل réservation عنده 5 سنين. هيا عندك هنا السلاطين وعندك هنا الملوك. هات نجلح في السلاطين شوية ونستخدم الملوك شوية ونبرتوه هو في الفشوة. هكاك تدخل بعضها وما تفهمش فيه منو شكون قاعد يحكم. ها تو انت دخلتني بعضي وانا معك. لا اش نعمل؟ لا سامحني، هات نتراجع شوية. قال هنا هما صغيرات امراء، الامراء نبعدهم شوية وعرفت الكاب وين قلت حالي نستقبل منهم وندزوهم هكا شوية ونحطوهم في البلايصه. لا هكاك الكابوات ما يرضاوش. كابوات وما يرضاوش، قول لي جاهليات وعليها ما يرضاوش؟ ما يرضاوش وكاهو. شنو هي تو انا اللي نحكم هون؟ ساخن يا على راس كابو. ولا ما قلتليش. ينجم ينفجر فيك في اي لحظة. هذا ايه يا ولا ما قلتليش من الاول. سامحنا يا كابو. ها وانت ما قعدت منك كان الراس. هاي خلينا شو هاي هاي حفرة ضيقة فارغة نجموا نتصرفوا نحطوه فيها. هاي لا هو مش مثقف. أما وجماعة هذا en plus كل ليلة محفلينها. تنجم تتعدى له قضية استهلاك وترويج ودراسة لنا الحاكم يهم وقتها حنا. لا يطلع جرة. هات يا بنت نحطوه في الحفرة الفارغة هذه والسلام. ها هذيك. هاي. هذيك اللي هي. هي. اي. هي وهي وجيناها معناتها. هاي مالا خلينا من المثقفين وخلينا من هي وارميني عينك هاديك وينك كان توصل. شفت البلاصة اللي تحتها؟ ركبه هذاك اللي راسه كبير. ايش بيه؟ هذاك قال لك نتاع الدفاع على حقوق الاقليات. ايوه، وش معناتها الدفاع على حقوق الاقليات؟ تيبا كلمة تتقال. اي، ايش معناتها الدفاع على حقوق الاقليات؟ معناتها هو يدافع على حقوق الاقليات. هو هذاك هذاك اللي راسه كبير. هذاك هو. متاكد؟ يا نعرف كيفك هكا. هذاك. هاي هذاك هو. هذاك مسوني. هو مسك. ليه؟ هو مسوني. جاب معاه شوية هو مسوك. ليه مش معاه مسوني؟ هو وحده مسوني. لا انا نقترح نعملوا لها فلاش باك. الفلاش باك جاب نتيجة حقا. انا سيدي اظن يعني انا الجماعة نتاع الحوار. جماعة اللي بحذاهم هذيك هذوك جماعة التوافق. donc احنا كي نجلحزوا هذوما وندزوا هذوك ونحطوا هو في الشق. هما ما لهمش حاملين بعدد في الدنيا باش نزيدوا عليهم واحد اخر نربطوه. ما هذاك عليه نرميهم بيناتهم خليها تشعل عركة ونبقاو احنا فرنسية في السباق نحو القبر الاوسع فيها. ريتا كيفاش شوشت لها شعرها قدام العباد؟ هذه هذه عشان قالت هي. هذه ولا هذيك؟ لا هذيك قتلت كما خايبة. هذيك قتلت كما خايبة. لا لا تعرف فرق. على خاطر هو عصبوا قدام الملأ. قالوا انا شفت. لا لا بلاش قال. لا لا ما نقولكش. قل عليها قل قالوا بتاع جمهورية الموز. الموز. هاي لا لا والناس خلينا نروح. وعليها يكملوا. ليش بقى هذول ما يكملوش عركتهم جنة؟ إيه كملوا ما تخليش وحدي عاد. ما عادش خليني وحدي قدرا. وين هزت؟ ما يعجبني الجمال وبعدين وين هزت؟ وين؟ عجبك؟ القبر؟ الكادر. قبر هذاك. مش كأنه على قياسك؟ الكادر. القبر. قبر شكون هذا؟ قبر امك. قبر امي؟ ظهر فيك عندك برشا ما زرتهاش. اي عندي مدة مقصر في حقها انا امي. عندي مدة ما زرتهاش. وباش ماتت السيدة الوالدة؟ عرفاها. نهجوها. خربوها. سرقوها. شرقوها، غربوها، فتفتوها، حرقوها، ما خلوا فيها حتى شيء. أميلا كيفاش دفنتوها؟ دفنا الفتيتة اللي بقات. ما تخافش، على قريب باش نهزك تزورها. شخص نشوفك. وحشتك. الدنيا بلاش فيك، صحة نوم. ربيع بلاش ورد. السماء كالحة والعينين تايهة والنهار ذبحني بالخوف. أنا اللي حلمت بيك جنينة فيها قلب زهرة وزهرة ومن بعد نسيتك. أمي الناس ما عادش يحبوا، ما عادش فيهم أمان. وما تنساش، ما تنساش باش تحكي لربي على اللي صار. وشكون هذا؟ ريتو هذا؟ هذا ماهوش قبر امك. قبر امك؟ وين قبر امك؟ شوف هذا قبر امك. عليه انا قلت لك هذاك. لا هذاك لا هذاك. هذا قبر امك. حتى نكذب عليك كان مع وجهك. هذا قبر امك. حتى هذاك عليه. لا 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 قبر امك. قبر امك. هذا قبر امك. امي. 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 المعلومات اللي وصلتك كلها معلومات غلط، معلومات داخله بعضها. ما عملت شيء، انا نخدم على روحي، تعرف نزلت على التصويره، تعرفني بيهم، وما تخلينيش نبرلي وحدي. عايش ايش انا نزلت ما كملتش كده. مش لازم تتكمل. من حقي باش نحكي. ومن حقك باش تسكتك. علاه تدخل علي فرد؟ على خاطرك هيشه. ميرسي. اللي يغلط يخلص. ما غلطتش. وتزيد تكذب. انا ما كذبتش، انا نحب نمشي. وين تمشي؟ نحب نهج، نبدل وجهي، نخرج جنب. في بالك باش يسلموا فيك؟ ما عندي ما عملت لهم، كان عندهم حاجة ياخذوها بالقانون. هي مازلت تمنى؟ اي بالقانون نمن. بالحق. لا يحط لي حق باش مدخلني معاكم هنا. ندمت؟ ما ندمتش، اما خايف، خايف نقعد نعارك وحدي في حركة خاسرة، ما يظهرش يخليني وحدي. مالا سلكها توا، ولا تستنى في رقبتي في يدي، الدنيا باش تتطرق فوق راسك وتلقى روحك وحدك عريان في الشارع، اللي ولك كرومتك واللي عندك من سنك واللي نتفلك في شعرك واللي حاشينك. لا عاد اعطيني passeport. اي تتفكى ولا تتفلق باش تموت هوني وحدك وتدور كيف كان. علاه؟ على خاطرك هيش. ميرسي. Salaud. Merci. و dégueulasse. Merci merci. اش قلت تو؟ فاش؟ اللي تفهمنا فيه. وكيف ما نعطيكش؟ غدوة تتفرج في روحك في التلفزة، جريمة بشعة تهز الرأي العام، استفحال في اغتيالات صفوف الرجال، السياسة والاقتصاد والمال، ملفوف بقماش أبيض. لا عاد هكا قبل باش يطرشق. ونوعدك نور لقبرك، وفي كل محل نتذكرك، شهيد الأمانة ونظافة اليد، رجل الاقتصاد الوطني. كل شيء لازم تشكك فيه لو عطاني. نزيه. هاي وشفاف. هذاك علاش باش نعطيك. جناب جناب ما تخلينيش وحدي. جناب جناب انا عندي حقائق شباب، عندي ملفات. جناب ما تخلينيش وحدي، حبيبي اي كل مسؤولية جناب ما تخلينيش وحدي. هاي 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 نهزك لبلاصة أخرى، بلاصة بعيدة، لأن الهواء ما عادش شوابك، وأنا بيدي يلزمني نهرب، نطير، نعرف الطفل يتصيب بالمارد وياكلني، على قد ما وفيت غدرت، على قد ما قربت هجرت، على قد ما فكرت نسيت، على قد ما سمحت ضربت. حبيت حبيت، على قد ما حبيت قتلت. Thank لا وجه لا فريسة، لونه ما يتبدلش. الماء كل ما تحب يزيد يتوحش، وين ما تدور يدور معايا. سكن في العرق حبس. وسط صحابك لحم خباب صبر الخيالات والتوارخ حبل مشدود في رقبة الدنيا، لا هو فكني ولا أنا تحررت.